الاهلي خسر من صن داونز 5. الاهلي بياخد البطولات بتاعته بالحرام وبياخد البطولات بتاعته بالمساعده. بص يا جماعه، في الفيديو ده هثبت لك ان لو ريال مدريد وبرشلونه مكان النادي الاهلي هتتغلب 5 من صن داونز. تابع معايا الفيديو للاخر علشان هترفع راسك لو انت اهلاوي، وهتقول ازاي الاهلي انظلم وازاي الاهلي مر بالمواقف ده كلها وازاي الاهلي قدر ياخد بطوله دوري ابطال افريقيا، وهترفع راسك وهتفتخر بالنادي الاهلي. كمل الفيديو للاخر علشان فيديو مهم جدا جدا، وهنرد على اي واحد مش فاهم وبيقول ان النادي الاهلي خسر من صن داونز 5. يلا بينا. بص بقى يا نجم، لو انت بتسمع الفيديو ده يبقى لازم تركز في التواريخ جدا علشان مهمه قوي. الاهلي كلنا عارفين كان بيلعب في كاس العالم للانديه، وخلص كاس العالم للانديه بتاريخ 11/2، وكان بيلاعب فلامينجو اخر ماتش. طبعا الاهلي ابذل مجهود جبار في البطوله دي، كان بيلعب كل يومين ومنهم كان بيلاعب ريال مدريد، فبالطبيعي ان الاهلي هيبقى طالع من البطوله مطحون. بتاريخ 18/2 بعدها ب6 ايام راح سافر السودان وراح لاعب الهلال السوداني. طبعا عارفين الجو هناك وعارفين الدنيا ماشيه ازاي. الاهلي كان طالع من البطوله مكسح، كان مجهد، شبه لعيبه اللي كانت بتلاعب الهلال السوداني، طبيعي كان لازم نخسر، وخسرنا 1-0. تمام كده يا صديقي. بعدها بقى الاهلي نزل القاهره وسافر يلاعب اسوان في اسوان بتاريخ 21/2، يعني بعدها ب3 ايام. ما لحقش حتى الراجل، اللعيبه ما لحقتش حتى تاخد دش، وراحوا لعبوا اسوان وكسبوا اسوان في اسوان، وكان سفر وارهاق على اللعيبه. يعني في 3 ايام لعبوا ماتشين يعتبر سفر. الاهلي يرجع يلاعب صن داونز في القاهرة بتاريخ 25/2، يعني في 7 أيام الراجل لاعب 3 ماتشات، ومن ضمنهم 2 دوري أبطال أفريقيا و2 سفر أسوان والسودان، وهيلاعب صن داونز. كويس قوي إن الأهلي قدر يتعادل مع صن داونز رغم الإرهاق والطحن والمفرمة اللي الأهلي كان فيها. خلاص يا صاحبي، الاهلي اتعادل مع صن داونز وطلعنا وقطعنا في النادي الاهلي وقلنا ما ينفعش الكلام ده في القاهره، وانت شفت التواريخ وتابعت الماتشات بنفسك. يعني الاهلي يلعب بتاريخ 25 صن داونز، طب يريح اسبوع؟ لا، اتحاد الكوره يقول له تعالى لاعب الداخليه يا صاحبي بتاريخ 28/2. يعني لما يلعب الداخليه في الدوري المصري بعدها بتاريخ 28/2، انت عايز ايه؟ 3 ايام 3 ايام 3 ايام الاهلي بيلعب وفي افريقيا بيلعب في الدوري المصري، كل ده وبنقول الاهلي ليه هو عامل دروب، الاهلي ليه مش كويس. وتعادل مع الداخليه 1-1، وطبعا ده الطبيعي لما يتعادل من الداخليه، فما نجيش نقول هو ليه الاهلي خسر من صن داونز، ما انت راجل ماسكه حاطه في مفرمه. انت متخيل لما الاهلي يلعب كل 3 ايام ماتش وفي سفر وبيلعب ب 13 لاعب فقط لا غير؟ بس كده يا صاحبي. تعالى بقى اما اقول لك، بعدها الاهلي ريح 5 ايام ولعب مع القطن الكاميروني بتاريخ 4/3، ودي كانت اكبر فتره ممكنه الاهلي ريح فيها، يا دوبك خد دش وقام لاعب القطن الكاميروني. وطبعا لما اللعيبه خدت استشفاء يومين 3 قدرت انها تلعب وقدرت تكسب القطن في القاهره 3-0. طب نسيب الاهلي بقى كسبان ولا نقول له تعالى بقى بعدها بيومين العب وانت رايح تلاعب صن داونز في صن داونز ماتش تقيل؟ نجيب الاهلي في تاريخ 7/3 يلاعب مين؟ يلاعب المقاولين. ماتش كان في قمة الرخامة جدا، لانه كان ماتش صعب على النادي الاهلي وكان لازم يكسب علشان تصدر الدوري المصري. وهو الراجل حاطط كولر حاطط تشكيل ثابت، وده اخطأ فيه ان هو لا رايح بعدها بيومين هيسافر افريقيا وهيلاعب صن داونز، والراجل برضه مصمم على نفس التشكيل. ولعب الاهلي وطلع من ماتش المقاولين مكسب 2-1 بطلوع الروح، والراجل ابذل كل جهد في ماتش المقاولين، وكان لازم اتحاد الكوره يساند النادي الاهلي. الراجل لاعب بتاريخ 4/3 وخليه بعدها ب3 ايام 7/3 يلاعب المقاولين، وبعدها بيومين 3 رايح يلاعب صن داونز في صن داونز. خلاص الاهلي خلص ماتش المقاولين 7/3، ماتش صن داونز كان 11/3 بعدها ب3 ايام. يعني الاهلي خلص ماتش المقاولين ما لحقش ياخد دش، راح خد دش في افريقيا في صن داونز، ويا عيني اللعيبه ما لحقتش تعمل استشفاء. ونزلوا طبعا في الجو، كان الماتش
في توقيت صيفي، في توقيت حر جدا. نزلوا يا عيني واللاعيبه لسه اصلا خارجه من ماتش المقاولين على طول، نزلوا لعبوا صن داونز. الطبيعي ان هم كانوا يخسروا 5-2، و5 دي اللي انت فرحان بيها وكل شويه تقولها، لو ريال مدريد او برشلونه كانت اتغلبت 7 او اكتر كمان. يعني انت متخيل، وركز كده في التواريخ اللي انا عدتها لك، الاهلي لعب ماتشات قد ايه في كميه وقت قليل. بعد ما شفت التواريخ والماتشات اللي الاهلي لعبها والظلم اللي الاهلي اتعرض له، والاتحاد لما جه على الاهلي وما رضاش ياجل له ماتشات، لازم تفهم بقى يا صديقي ان لو ريال مدريد وبرشلونه كانوا مكان النادي الاهلي وراحوا يلعبوا صن داونز في صن داونز بعد التواريخ وبعد الاجهاد وبعد الارهاق والراجل بيلعب بتشكيل ثابت، كانوا يخسروا اكتر من 5. خلاص يا صاحبي، الاهلي مر بالظروف الصعبه دي، والاهلي جاله الفرصه ان هو يصعد من دور المجموعات. خلاص لا، الاهلي يعاقب الجميع وياخد دوري ابطال افريقيا في بطوله صعبه جدا، وكان خلاص بيودع البطوله لولا ماتش الهلال السوداني والراجل ضيع ضربه جزاء في صن داونز، والاهلي جات له الفرصه فحب يعاقب الجميع. ويجي بقى يا صاحبي واحد ما عندوش اي فكره عن الكوره ويجي يقول لك الاهلي خسر 5 من صن داونز، والاهلي حد بيساعده وواقف جنبه. كلمه مني ليك بقى، الاهلي منظومه كبيره وتستاهل البطولات اللي خدها. لو جيت تبص بقى وتفكر معايا بتاريخ 18/2 لحد تاريخ 11/3 اللي هو مباراة صن داونز اللي خسر فيها الاهلي 5، يعني 21 يوم. لو هنضرب الثلاثة في 7 ب21، 7 ماتشات في 21 يوم، يعني كل 3 ايام ماتش. والاهلي في ماتشات بيسافر فيها السودان، وسافر فيها صن داونز، وسافر فيها اسوان، وسفريات كتير. هات لي نادي يقدر يمر بالظروف اللي الاهلي لعب بيها، وان الاهلي خد دوري ابطال افريقيا. هات لي فرقه تقدر تعمل كده وتاخد دوري ابطال غير النادي الاهلي. السلام عليكم.